Écoute, c'est normal, match coupe. وكل رابح والله بالحق غريب، ما نحبش نحكي عليه، ما نكذبش عليك. كان هو غلط إنسانية ولا عنده حاجة في المخ، ربي يسامحه. أنا شنو باش نعاقبه؟ أنا باش نسامحه. شفنا ماتش باهي ولا les équipes كنا فوق niveau، جينا الربح من الاخر وكنا نجمو نربحو، mais malheureusement ما عرفناش باش نكملو الماتش نتاعنا. ان شاء الله ربي معاهم، الفريق عنده قناة. نحب نشكر بحق صحابي، نحب نشكر الفريق نتاعي، كان رجال لاخر لحظة صراحة بحق. حمودي. صدقني ما نعرف faute هذيك صغيرة personnelle، ما نجمش، مانيش انا، سمعني، مانيش انا درويش بالدرجة هذيا اللي عندي عام basket باش نعمل faute كيما هذيك. ما نجم ما نخممش فيهم، ما نعملهاش. مازالوا 4 secondes، ربح 3 points، الكره غادي في ماركينا، نقول نعمل faute intentionnelle. معناتها انا درويش الدرجة هذيا، مانيش باش نكون درويش الدرجة هذيا وما نعملش faute كيما هيك، ما نعملش. انا كي خدام نخليه يماركي صح، انا باش نكون نعمل faute كيما هذيك وقت نخمم فما حاجات. Mais bon، انا قلت لك بحق نشكر برشا اصحابي، نشكر نتاعي، كانوا رجال اخر لحظه. ان شاء الله ربي معاهم.